الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وحلاه بالنطق والبيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضرات السادة والإخوان الحضور، يحلو لي أن أقف بين أيديكم هذه الأمسية لأتحدث إليكم عن أهمية اللغة العربية وما أفضى الله تعالى عليها من عناية وقداسة، حيث اختارها لتكون أداة لدعوته ووسيلة للتعبير عن كلامه وكلام رسوله، فنزل سبحانه بها القرآن الكريم على قلب النبي الأمين، وجعلها لغة الإسلام والمسلمين الأولين، وبقي دينه القويم الحق مؤيدا لها رافعا مكانتها إلى أعلى التراب، وبقيت هي وسيلة وحيدة من وسائل العبادة والتشريع، وسبيلا يفضي إلى العلم بالدين، فالصلاة مثلا وهي عماد الدين وعموده، لا تتم إلا بالقرآن، ولا تصح إلا إذا تليت صورها بالعربية كما أنزلت من الله تعالى. فازدادت العناية وعظمت الرعاية بهذا التكريم الرباني الجليل، ولولاه لكانت العربية كواحدة من مئات اللغات المنتشرة في مشارق الأرض ومغاربها، بل لولا القرآن لأصبحت نسيا منسيا منذ أمد بعيد. وإنه بلا شك لشرف عظيم للعربية، حيث إنها لغة القرآن والسنة ولغة الإسلام والمسلمين، ومن ثم حرص عليها سلفنا الأقدمون حرصا بالغا لم تعهده لغة غيرها في روايتها وترتيب قواعدها واستقصاء أصولها وإحصاء مفرداتها واستيعاب الشواهد عليها وضبط كلماتها وموازينها وتهدئة الفصحى إلينا في سياج منيع من الصون والعناية. فهذه اللغة أيها السادة الأكارم ما بقيت وما نضجت وما استمرت إلا كحسنة من حسنات الإسلام، ولقد خلع عليها الإسلام من إعجازه ونفع عليها القرآن من نفعاته. فإذا كان الإسلام خاتم الأديان، فإن الكتاب الكريم هو الكتاب المعجز الذي قد خلع على هذه اللغة بركة من بركاته ونفعة من قدس هذا الدين، فهو يتلى بكرة وعشيا، وبعض الناس يفهمون وبعضهم لا يفهمون، ولكن يضرب له كل مسلم على السواء. وإنها بلا شك لشرف عظيم للعربية، إنها بلا شك نفحة الإعجاز، وإنها لنفحة السماء. وسوف تبقى هذه اللغة حية نابضة ما دام القرآن باقيا. تكفل الله تعالى بحفظ القرآن بحفظها، حيث جعلها محتوية على نص مقدس خالد مصون برمته من أيدي العاكسين قائلا: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فإذا أيها الإخوة الأعزاء، سيكون تعلمها عبادة وإتقانها عبادة وبذل الجهود لنشرها والحفاظ على أصالتها عبادة والسعي إلى إجادتها وحسن الاهتمام بها، كل ذلك عبادة، كما سيعد إهمالها وإبعادها خيانة لله ورسوله وتسببا في عدم فهم الكتاب والسنة وقضاء على أحد العوامل الهامة الذي يساعد كثيرا على ربط المسلمين بالقرآن الكريم وعلى التفاهم حول حديث الرسول صلى الله عليه وسلم. حضرات السادة، إن
إننا نحن المسلمين لن نشعر بعظمة هذا الدين وتلاوة القرآن وحلاوة حديث الرسول صلى الله عليه وسلم إلا بدراسة هذه اللغة وفهمها وإتقانها والحرص الزائد على إجادتها لحد يجعلنا نتذوقها ونقرأ لسماعها، ولن يتحقق ذلك إلا بإنشاء دافع قوي وعاطفة قوي للحصول عليها. فإنكم وإن عشتم في مجتمع عربي وبين عرب خلص لن تستطيعوا أن تجيدوها إذا لم تنشئوا في نفوسكم رغبة صادقة وعزما نبيذا للحصول عليها. لذا يجب عليكم أن تعنوا بها كل العناية مع كثرة المطالعة للكتب العربية الأدبية، فبذلك تفوقون في التدريب والتمرين وتصبحون بكثرة مدارستكم لها خطباء بارعين وكتابا مرموقين وتنالون من مداومتكم ضالتكم منشودا وتقدمون على العمل والسرعة في النطق بل والإجادة في جميع فنونها. ولا يخفى عليكم أيها الإخوة الأعزاء أن القوة تحصل بالعمل وبذل المساعي والجهود لتحقيق الأهداف ونيل المراد، والنتائج المحمودة المثمرة إنما تترتب بالعمل لا بالأمل. عندما ينتقل الأمل من العمل ترون فائدة كثيرة ونفعا كبيرا، فخذوا أوقاتكم بمدارسة الكتب بالعربية الفصحى وتكلموا مع زملائكم بها كلما تتاح لكم فرصة يومية، وقد تشعرون بشيء من الصعوبة في النطق في البداية، إلا أن هذه الصعوبة ستزول على مدى الأيام إن شاء الله تعالى. وختاما أشكر جميع الإخوة المشاركين في هذا الحفل الكريم على حسن استماعهم، والسلام عليكم ورحمة الله.